السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الزرقاء في المثلث. معنا هنا مثلث كما نرى أمامنا، في زاوية هنا 80 درجة وزاوية 20 درجة، وفي قطعة مستقيمة في الداخل. هنا زاوية زرقاء المطلوب إيجاد قياسها، وهنا طول الضلع اللي موجود هنا في الأعلى بيساوي طول الضلع المتواجد هنا. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان هندسة. في بداية الأمر هنبتدي نجيب الزاوية الموجودة في الأعلى. المثلث طبعا بيتكون من 3 زوايا عند مجموعهم كلهم 180 درجة، يبقى إذا 180 ده مجموع قياسات زوايا المثلث كاملة، ناقص ال 80 درجة المتواجدة هنا، ناقص ال 20 درجة الموجودة هنا، يطلع 80 درجة. يبقى إذا الزاوية اللي في الأعلى كاملة هنا بيكون مجموعها 80 درجة. هنبتدي ناخد قطعة مستقيمة هنا مع قطعة مستقيمة أخرى مع قطعة مستقيمة أخرى. هيتكون لك لو جيت تلاحظ هنا ال3 قطع مستقيمة دي كلها متساوية. هنا بيكون لك مثلث اللي انا عامله بالاطار الاصفر ده، مثلث ماله متساوي الاضلاع، والمثلث المتساوي الاضلاع بيكون كل زواياه 60 درجة، يعني هذه الزاوية 60 درجة كاملة، وطبعا دي كلها 60 درجة، وطبعا اللي في الاعلى كاملة هنا دي 60 درجة. فبالتالي طبعا كل دي 60 موجود منها 20، يبقى اذا الجزء اللي في الاسفل الزاوية دي هتكون 40 درجة. هنبتدي ناخد قطعة مستقيمة هنا موجودة في الشكل المتواجد معانا هنا، وهنبتدي نلاحظ المثلث المظلل باللون الأصفر. هنبتدي نجيب الزاوية الموجودة في الأسفل هنا، الزاوية اللي باللون الطوبي هنا أو اللون النبيتي، هتكون طبعا مجموع قياسات زوايا المثلث بتكون 180 درجة ناقص ال 40 درجة الموجودة هنا، وطبعا نقسمها على الاتنين لأن هذا المثلث مثلث متساوي الساقين، فبيطلع 70 درجة، فقدرت أوجد الزاوية اللي موجودة هنا بيكون مجموعها 70 درجة. وطبعا لان المثلث متساوي الساقين يعني هنا دي 70، وبالتالي كاملة ده 70 موجود منها 60، يبقى اذا الزاوية اللي هنا بتكون كام؟ بتكون 10 درجات. وعندك هنا ان في المثلث الموجود هنا عشان نحدد الزاوية اللي في الاعلى دي 180 ناقص ال 80 ناقص ال 70 ناقص ال 10 درجات هيدينا 20 درجة، يعني اذا الزاوية اللي في الاعلى دي هتكون قياسها 20 درجة. وطبعا في مثلثين اللي باللون الاخضر هتجد ان هما مثلثين متطابقين عندنا هنا، يبقى اذا الزاويه دي لو جيت تلاحظ ان هنا 80 و70 كان مجموعهم 150، يبقى الزاويه المماثله لها اللي هنا هتكون 80 و70 بتساوي 150 درجه. وطبعا نحن نعلم ان دي زاويه كامله قياس زاويه مستقيمه بتكون 180، يبقى لو طرحنا ال 180 ناقص ال 150 اللي هو الجزء اللي هنا هيعطينا الزاويه المطلوبه واللي هي قيمتها 30 درجه. يبقى اذا الزاويه المطلوبه 30 درجه. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.